اغنية الراي الشاب حسني، يقولوا بانه صديقك، كنتوا تلعبوا مع بعض مباريات كره القدم، لكن لم نكن نعلم بانك ترقص جيدا. sûr. c'est sûr. اعطينا الصور نشوفهم. mariage تاع ال neveu تاعي، هذا باين. تفضل. وش قال لك هنا المرحوم حسني؟ على كل حال حسني ملك الاغنية الراية. قبل يرجع مغني. كان لاعب. كان لاعب، يلعب مع الحليب وهران، حليب حتى هو اللي باش كانوا يلعبوا. نعم. هما خضوا طريق. ولعب ايضا مع جمعية وهران. الاخر حسني لعب مع الجمعية حليب وهران وزاد جمعية وهران. bon هنا في هذه la période كان مغني، كنا نلعبوا في الصاله temps en temps، نلعبوا ماتش. est-ce que صح كان يعرف يلعب مليح كره قدم؟ كان يلعب، c'est un joueur justement، mais هو il a préféré الغناء. الغناء، donc خرج عليه غناء. c'est un ami تاع كاع المولوديه، يحب المولوديه، هو لازم المولوديه parce que لعب فيه لازم. بصح كان يقولوا بلي كان يحب كثير، بدليل انه كي تلعبوا في الصاله يقولوا لازم نلعب مع بلومي. يلعب مع ال groupe تاعه، c'est contre المولوديه، سباح شريف هذوك les anciens، contre هو toujours ال groupe تاع الحومه تاعو، وانا نلعب معاه parce que on habitait شوية صديقي وهو كومبيطا dans les centaines. وهذه الهدف. هذه مناسبة عرس ولد خويا فاتح، نحيي بالمناسبة. تحياتنا وقيلا دوك بالدراري. تحيات تبارك الله بالدراري وكلشي، donc mais c'est un ami جبته له، داره له gratuitement، donc غنى له العرس. هذا هو. ça fait plaisir. واش تقدر تتفكر حاجة تفكرها على الفقيد؟ لا، حسني تقدر نقولوا كم قاعد تعرفوا الاغنية، شكون ما يعرف في الغرب، كاع الدنيا تحب. لا يحبوا في الجزائر كامل. انا نعطيك الرسمي، c'est الخوليو algérien، les chansons تاعه كاع sentimentales، يعني كاع الصوالح اللي يصروا للبنادم sentiment تاع صداقه entre les relations entre les عارفه. وانا في اللقطة هذه واش قال لك هنا كي واش فيت؟ لا الهضرة je me rappelle pas. mais كانت une complicité بيناتكم؟ كان قلت لك presque toutes les semaines نلعبوا سيكس معاه، هو يلعب هكا pour lui faire plaisir. كانت علاقتك طيبة به؟ طيبة. في الفيديو الاولاني شفناك شطحت شوية، كنت حشمان شوية. في الفيديو ال deuxième هذا بعد يظهر لي انا كنت عيان شوية. لا بعد هنا في الفيديو ال deuxième هذا ما كنتش عيان، قلبتها. قلبتها باش توليكا c'est un mariage تاع ال neveu تاعي. اعطينا الصورة الثانية او الفيديو الثاني. الاخضر كي تشوف صور مثل هذه واش الذكريات تعاود ترجع لك؟ c'est normal passé كيما نقول لك، c'est pour ça باش تكيتي. لا شوف le proverbe هو ماشي proverbe، الناس كبار تقول دائما اللي فات خير من اللي الجاي، اليوم البارح plutôt خير من اليوم. voilà ان شاء الله مازال الوقت اللي فات يعني بكل صراحة احسن من دروك. c'est pas pas regretter كي ما احترفتش. الحمد لله والله ما normal الحمد لله. شهادة الشعب بزاف الخير، هو الدراهمي كي تشهد فيك الناس.